السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو ہوم اسلامک ٹیچنگ میں خوش آمدید۔ آج ہم سورہ 3 پڑھیں گے۔ سورہ 3 مکی سورت ہے، اس میں 8 آیات اور 1 رکوع ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والتین والتین والزیتون والزیتون والتین والزیتون وطور سنین وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين۔ اس کو ایک دفعہ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں۔ والتین والزیتون وطور سنین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين۔